बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं इस्लाम फेम चैनल। व्यूवर्स, आज हम इंटरव्यू लेंगे एक ऐसी शख्सियत का, एक स्कॉलर का, जो इस वक्त यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। तो आइए चलिए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि उनका यहाँ तक का सफ़र कैसा रहा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फिल बिदाया युमकिनु अन आरिफ इस्मुकुमुल करीम बिल कामिल। इसमें हाफिज मोहम्मद शब्बीर अहमद बिन अब्दुल हलीम व वालिदी काना रईसुल मदरसा सानविया अल हुकूमा। युमकिनु अन आरिफ सीरतुकुमुल ज़ातिया व मसीरतुकुमुल इल्मिया। नाम वलिदतु फी मंतक़त साहिवाल फी शहर अगस्तुस 1971 मिलादिया। नशअतु फीही हत्ता कम्मलतु तालीम अल इब्तिदाई हुनाक। ثم التحقت لحفظ القرآن الكريم بجامعة ملية إسلامية، وانتهيت منه في 3 سنين بتوفيق الله ومنه. ثم التحقت بالجامعة السلفية بفيصل آباد للدراسة الدينية حتى انتهيت منه، مع الإضافة إليه الدراسة العصرية الحكومية إلى مرحلة البكالوريوس. ثم سافرت إلى المملكة العربية السعودية لتعليم اللغة العربية ولتكميل الدراسة العليا هناك. نعم. ما شاء الله. ما هي الدرجة العلمية التي حصلتم عليها؟ الدرجة العلمية التي حصلت عليها هي درجة الدكتوراه، يقال بالإنجليزية doctorate، بقسم ما شاء الكتاب الله. والسنة، يعني شعبة الكتاب والسنة بكلية الدعوة وأصول الدين بجامعة أم القرى مكة المكرمة، وذلك نعم. بعام 2017 ميلادي. نعم يا أستاذنا المحترم، نعم. قد درستم في جامعة أم القرى بمكة المكرمة، ثم درستم هناك عدة سنين، ثم رأيتم النظام التعليمي ها هنا في باكستان. ما هو الفرق بينهما؟ أنا لا أرى الفرق بكثير بين النظامين، ولكن حسب الحاجة التعليمية، ومن الإمكان أن نوزع ذلك حسب المواد التعليمية، يعني نظامين إلى نوعين: نوع فيه مواد علمية عامة فدراستها سواء مثل الطب والتكنولوجيا، هناك وهنا سواء، ما في فرق بينهما. لكن في نعم. باكستان أحسن وأفضل حالا من السعودية. لهذا الأمر هم لا يقبلون الطلاب الباكستانيين في مثل هذه التخصصات. هم يقولون نعم. بأن التعليم في هذه التخصصات أحسن وأفضل منا. لماذا نقبلكم؟ بسبب هذا الأمر هم لا يقبلون الطلاب الباكستانيين في مثل هذه التخصصات. النوع الثاني مواد خاصة. مواد خاصة يعني حسب الحاجة في البلاد، مثل هناك حاجة ترتيبات الحج والعمرة، ليس عندنا هذا الشيء، فهذه نعم. مواد خاصة تدرس هناك في بعض التخصصات. أما المواد الدينية فتدرس في السعودية في المدارس والجامعات الحكومية تحت إشراف الحكومة، ولكن في باكستان لا تدرس مثله، بل أغلب المحاولات ها هنا يعني في باكستان ذاتية وشخصية محضة. وأما الوسائل المتعاونة في العلوم الدينية متوفرة في السعودية أكثر بكثير من باكستان. نعم. نعم يا شيخ، في هذه الأيام تدرس في جامعة لاهور، فما هو الأمر الذي يعجبكم؟
الأمر الذي يعجبني في هذه الجامعة العريقة يعني جامعة لاهور هو رعاية وعناية أصحابها بالطلاب أكثر من الأكاديمية لتسهيل الأمور لهم في شتى المجالات الأكاديمية والتعليمية، وذلك بعدة طرق حسب حاجتهم. ثم الشيء الثاني رأيت إخلاص الأساتذة في مهمتهم يعني في التدريس، رأيت هذا الشيء عجيب فيهم، وذلك حسب معرفتي لهم. نعم. نعم. لو تجدون الفرصة للتدريس بمكان آخر فهل ترغبون فيه؟ نعم، إذا كانت الدراسة هناك باللغة العربية أنا أرغب فيه، لأن أنا أحب أن أدرس باللغة العربية. طبعا. ما هي الصعوبات التي واجهتكم للوصول إلى هذه الدرجة العلمية؟ قصدي بها درجة أستاذ مساعد. والله يا ابنتي ما أجد أي صعوبة، أي صعوبة للحصول هذه الدرجة، بل آتاني الله سبحانه وتعالى بهدية، فما وجدت أي صعوبة للوصول إليه، نعم. وهذا بتوفيقه ومنه وكرمه. نعم. أستاذي المحترم، ما ترى الصفات التي تكون في المعلم الناجح؟ الصفات في المعلم الناجح تكون مثل الإخلاص والأمانة والصبر، إذا حصلت أي مشكلة الصبر عليها ويصبر عليه، وكذلك الشفقة بالطلاب. نعم. بالطبع. هل يجدون الصعوبة في التدريس في هذه المراحل العلمية؟ قصدي مرحلتي الماجستير والدكتوراه، كما نرى عدم الرغبة لبعض الطلبة في التعليم بهذه المراحل. ليس هناك أي صعوبة يا بنات، بل الطلاب في هذه المراحل فاهمين المحاضرات والدروس أكثر بكثير، ولو على درجات مختلفة، يعني أحد فاهم بكثير والثاني بقليل، لكن هم أفضل من المراحل التعليمية الأخرى مثل البكالوريوس والثانوية العامة وغيرها، فهؤلاء فاهمين أكثر، فلهذا لا أجد أي صعوبة للتدريس هنا. نعم. نعم. في النهاية ما تنصحون لطلبة العلم وأهله؟ أنصح لهم كما ذكرت سابقا في الصفات الإخلاص والصبر والشفقة بالطلاب، لكن ومن جانب الطلبة احترام للأساتذة، بالإضافة طبعا. إليه الجهد المسلسل من الطلبة والأساتذة معا، جهد المسلسل في مهمتهم. إذا كان الطالب هو يتعلم بالإخلاص وبالجهد المسلسل، وإذا كان الأستاذ هو يدرس كذلك، يعني يطالع الأمور الأخرى ثم يأتي بها ويخبر الطلاب بهذا، فجهد المسلسل هو مفتاح النجاح في باب العلم والعمل، مفتاح النجاح، وبه يتطور الإنسان في الحياة الدنيوية ويفوز في الحياة الأخروية. نعم. نعم. تشرفتمونا بزيارتكم. جزاكم الله خير، شكرا لكم. لعل فرصة سعيدة. إن شاء الله. شكرا لكم يا أستاذ المحترم. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. مع السلامة.
जी, तो ये थे डॉक्टर हाफ़िज़ मोहम्मद शब्बीर साहब। तो आप लोगों के लिए ये वीडियो किस कदर हेल्पफुल साबित हुई है और आप लोग इल्म हासिल करने और इल्म फैलाने के लिए किस कदर मोटिवेट हुए हैं, इसका ज़िक्र कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।